عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيتكم وجبت لكم recette قديمة زمنية، puisque رمضان قريب يوفى، c'est bon بدينا في ال15 يوم الاخرين، donc بدينا نحلو في الحلو. جبت لكم recette نتاع بشكوتو سهلة وبقدرة ربي مقادير مضبوطين ويجيكم بشكوتو بنين وما عادش تفشل معاكم بالكل ال recette. donc نستحقوا اليوم 900 غرام فرينة، عليهم 100 غرام نشا، عليهم 300 غرام سكر، عليهم 300 مليلتر زيت نباتي، عليهم 4 عظمات يكونوا كبار في الحجم، كان العظم صغير نوليو نعملو كعبتين. نستحقوا معاهم 100 غرام جلجلان، زوز باكوات سكر vanillé، sachet خميرة تاع جاتو، واخر حاجة نستحقوها ماء العطرشيه باش نحطو حسب الذوق. وهيا نبدا. اول حاجة بديت بها فقست العظم، باش نركض العظم نتاعي ونزيد عليه زوز باكوات سكر vanillé وفيهم pincée de sel. في l'étape هذه ركزت العظم، حطيت مع السكر vanillé، وتوا زدت عليه 300 غرام سكر يكون حبيبات. وتوا باش نستعمل يدي بعد ما غسلتها بالقدا bien sûr باش نذوب السكر في العظم لين يذوب complètement تحت يدي. في l'étape هذه مهم برشا استعمال اليدين باش نحسوا الحبيبات، باش ما نخليو حتى طرف سكر تحت يدنا. نقعدوا نحركوا في العظم لين تولي في l'étape هذيا لهنا نتاكدوا اللي السكر نتاعنا ذاب. توا باش نبداو نزيدو في النواشف، bien sûr ناخدو صفايه، نحطو 100 غرام نشاي نتاعنا، نغربلوهم مليح. مهمة برشا l'étape نتاع التغربيل. نزيدو عليهم ال sachet خميره تاع الجاتو، ونزيدو عليهم لهنا البنات نقعدو نحطو في الفرينة لين نحطو ال quantité نتاعنا الكل 900 غرام. واهم étape ان نغربلو خاطر باش ندخلو الهواء في وسط الفرينة باش يجينا هشوش. فما étape في بالي قاعدة تتصور لقيتها متصورتش، حطيت 300 مليلتر زيت نتاعي، حطيت كاس العطرشيه وزدت الجلجلان وحطيت النواشف الكل bien sûr، النشا والخميره نتاع الجاتو، وديما كل شيء نغربلو لهنا ونلم ال quantité نتاع الكل نتاع الفرينة. خليت الصابلي نتاعي يرتاح شوية، يكون بال texture هذي ما يتلصقش و même temps طري. توا نجم نعملو خليته يرتاح نصف ساعة. اي حاجة البنات فيها خميره راهي لازم ترتاح شوية. توا باش نمشي نبدا نشكل الصابلي نتاعي ونوريكم النتيجة. البنات شكلتو البشكوتو، عملت ال forme هذه وعملت ال forme هذه، وانتم اعملوا كيف ما تحبوا. نحطوه على 180 درجه، نحلوا ال four من اللوطه يطيب شوية من اللوطه، نقصوا فيه نخليوه feu doux ونحلوا الفوقاني. نكمل نطيبو ونوريهولكم. البنات هذه النتيجة النهائية متاع البشكوتو متاعنا لليوم. باش يجيكم بشكوتو ناجح التزموا بالمقادير اللي عطيتهم لكم في الفيديو. توا مبقى لي كان نقول لكم ما تنسوش باش تعملوا abonnement، j'aime، وتبارتاجيو الفيديو مع اصحابكم. وشاهيه طيبة، بسلامه.